حسام حسن هيعمل ايه بكره في ماتش كوت ديفوار؟ هما سؤالين واجابتهم ممكن تختلف. اول سؤال، قلبي حاسس ايه بالماتش بكره؟ اللي قلبي حاسه ان حسام حسن محظوظ وممكن يعدي في اي حاجه زي ما حصل من اول البطوله ما بدات لغايه دلوقتي. ناخدها كده واحده واحده. ماتش زيمبابوي منتخب مصر كسب في اخر ثواني، وده بسبب حظ حسام حسن اللي فضل ملازمه حتى في ماتش جنوب افريقيا. اول ما تقدم وجنوب افريقيا شدت حيلها وكان التقدم بضربه جزاء، وبعديها منتخب مصر طرد منها لاعب. بس اليوم ده كان يوم محمد الشناوي، تألق غير عادي، فكرني بالظبط بايام عصام الحضري في عزه. محمد الشناوي في ماتش جنوب افريقيا كان محمد الشناوي دبل، كانوا اتنين واقفين في المرمى مش واحد بس الراجل كان يومه وكان متألق، وده كان غير العاده. نيجي بقى للماتش اللي بعده، انجولا فريق كده مستسلم، ومنتخب مصر نزل بالبدلاء، والبدلاء الصراحه ما اقنعوش حسام حسن قوي ولا اقنعوا اي حد، بالذات زيزو اللي جات له كذا فرصه وضيعها بكل سهوله لان الراجل بيجري وبس. نيجي بعد كده ماتش بنين في دور ال 16. منتخب مصر قدم اسوأ 120 دقيقه ممكن تتفرج عليها على منتخب مصر على مر العصور في بطولات افريقيا اللي شارك فيها منتخب مصر. 120 دقيقه لا فكر ولا تخطيط ولا حتى تشكيل مناسب للماتش. حسام حسن كان بيلعب بمرموش مهاجم، يعني الراجل بيملى نص الملعب. المفروض انت بتلعب قدام فرقه ضعيفه وفرقه هتلعب قدامك دفاع، فانت المفروض تنزل راس حربه صريح، وده اللي ما حصلش من كابتن حسام حسن. فعشان كده انا متوقع ان حظه هيشتغل بكره، لكن توقعي كوت ديفوار طبعا هتكسب وهتكسب مكسب مرتاح، وده اللي ما اتمنهوش عشان خاطر منتخب مصر اللي ياما عودنا على البطولات وان هو دايما يكون في منصات التتويج وبطل من ابطال افريقيا، وهو صاحب الرقم القياسي في البطوله ب7 مرات، وان شاء الله تبقى الثامنه. لكن حسام حسن لازم يبدا بتشكيل مقنع لنفسه ومقنع قدام كوت ديفوار، واللعيبه تبقى عايزه. اللعيبه بكره لو رجاله وحسام حسن فكر صح ولعب وما فكرش غير في نفسه بس، ما يفكرش في اي نادي تاني، يفكر في منتخب مصر. حسام حسن مشكلته ان هو بيلاعب لعيبه معينه وبيلعب بتشكيل معين، وهو بس هو اللي عارف اللعيبه دي بيستفاد منها ازاي. لكن طبعا كل الناس شايفه ان حسام حسن بيلعب بطريقه لعب ما فيهاش اي استمتاع لغايه دلوقتي. يا ترى بكره ايه اللي هيتم؟ الله اعلم. بس طبعا كلنا كمصريين نتمنى ان منتخب مصر يكسب ومحمد صلاح يكمل في البطوله ويحرز اول بطوله مع منتخب مصر. محمد صلاح يستاهل ياخد كاس مع منتخب مصر ان شاء الله. كل التوفيق لمنتخبنا ولحسام حسن ومحمد صلاح.